متتبعي قناة مفاتيح الحكمة، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من الحلقات اللي تنقدموها لكم على القناة ديالنا على اليوتيوب وعلى الصفحة ديالنا في الفيسبوك. أهلا وسهلا بالجميع. نبغي ديما في البداية نشكركم على التواصل ديالكم الإيجابي وعلى التشجيع ديالكم وعلى الدعم ديالكم لهذه القناة، باش تمشي في واحد الاتجاه اللي هو غادي تكون فيه الفائدة إن شاء الله للجميع. نبارك لكم هذه الجمعة وندعو الله تعالى أنها تكون جمعة مباركة عليكم وعلى الأسر ديالكم الكريمة. طيب، الموضوع اللي غادي نتكلموا فيه اليوم هو تاني جا جراء واحد الاتصالات بخصوص واحد الحالة كتوقع بالنسبة للدراري والدريات ذكورا وإناثا. شنو هاد الحالة اللي كتوقع؟ بزاف ديال الدريات كيقولوا انه كتوقع عندهم الخطبه وما كتكملش، ما كتوصلش انها تولي زواج، وان العلاقات ديالهم كاينين والناس كيتكلموا وكيهضروا معاهم وكيبينوا انهم معجبين بهم، ولكن ملي كيجيو لهاد النقطه ديال الزواج ما تيكمل والو. او كاين اللي كتكون مثلا خطوبه وكيمشي في حاله العريس كيهرب، ما كيعرفوش علاش. وهذا الشيء تيوقع حتى للدراري، ان الانسان تينوي وكيمشي وكيدير في الاخر ما كيبقاش باغي يتزوج. الامر اولا واخيرا هو امر الله عز وجل، انه سبحانه وتعالى باقي ما عطاش الاذن ديالو باش ان هاد الانسان او هاد الانسان يتزوج لحكمه يعلمها الله عز وجل. ولكن كاينين واحد الحالات اخرين اللي ضروري نهضروا عليهم، اللي هما الحالات ديال انه تيكون عنده شي مانع او شي ثقاف او شي امور من هاد الامور ديال الشعوذه اللي هي كاينه. انا ديما كنحاول ناكد لكم على ان السحر والشعوذه والكهنه وتشوفت وهذا الشيء راه كاين. ما يجيش شي حد اللي ينكرو ويقول لك هذا الشيء ما كاينش ولا هذا الشيء خرافه ولا هذا الشيء ماشي خرافه، هذا الشيء مذكور في كتاب الله عز وجل ومذكور في السيره ومذكور في يعني السلف، كل شيء الناس كيهضروا على السحر، هو موجود كاين. غير حنا كما كنقول ديما ما كنحاولوش نضخموا الامر وما كنحاولوش نديروا من هذه المواضيع تجاره او لا مواضيع للربح او للكسب ولا هذه، لا بالعكس هي مواضيع للتوعيه. كنديروا هذه الحلقات باش نوعيو وباش نعطيو بعض الوصفات اللي هي قريناها على الشيوخ ديالنا الناس باش يستعملوها، وكاين اللي جربها وجاب الله التيسير انه تفكلوا داكشي اللي عنده وجاب به الله التيسير. اذا شنو سبب هذا المشكل ديال الخطبه كتجي وما كتكملش ولا الزواج ما كيكملش؟ هو تيكون عنده علاقه بواحد النوع ديال المس اللي هو مشهور كيتكلموا عليه بزاف ديال الناس اللي كيخدموا في المجال، اللي هو مس العاشق. ومس العاشق فعلا هو كيدير مشاكل للناس، على اعتبار انه كيلازم الانسان في واحد السن اللي كيقدر يكون مثلا باقي صغير، فهمتي؟ يعني كاين اللي كيبداه في 10 سنين، كاين اللي كيبداه في 12 عام، وهذاك مس العاشق كيولي يعني كيستانس بهذاك الانسان. وهو المس العاشق يتطور مع الوقت، قد ما خليتيه ملازمك في الجسد ديالك الا ويتطور. وشحال ديال الناس يعني لحد الان ما تزوجوش مساكن، لا دراري لا دريات. المجتمع كيتساءل علاش، العائلات كتساءل علاش، ولكن المصاب يعاني في صمت، انه ما لقاش اللي يفتح معاه هذا الباب هذا ديال انه يتناقش معاه. مس العاشق هو علاقه بين جني وانسي، او بين جني وانسيه، او بين جنيه وانسي. يعني كتكون عباره على كيكونوا جلسات بيناتهم، يعني ديال الممارسه ديال الفواحش وهذا الشيء. كيكونوا بالليل، كيجي هذا الشيء بالتدريج وكيجي على شكل احلام، لدرجه ان الانسان كيقدر يقول لك انا كنت غير كنحلم، هذا الشيء ماشي حقيقه. ولكن هذيك الاحلام ما خصهاش تكون كتكرر. الانسان انه يكون كيوقع عليه هادشي ديما ويقول عادي عادي عادي، لا ماشي عادي. الا كنعس وكنحس بان شي حد حدايا وما كاين حتى شي حد، خصني نبدا نقلب على العلاج. فهو ملي كيخلي هذا الشيء وكيتطور كيمشي المسائل اللي هي قبيحه، ما غاديش نخوض فيها دابا لان الا دخلنا ليها ما غاديش تكفانا الحلقه اللي حنا بغينا نعطيو فيها واحد الوصفه ديال ان الانسان يديرها لتبطيل داكشي اللي به وباش يتفائل بها خير ان شاء الله، باش الله سبحانه وتعالى يسر ليه الزواج ديالها او الزواج ديالو. اذا حنا شنو تنقولوا الانسان اللي مصاب بهذا الشيء اللي تكلمنا عليه، اولا دائما كنقولها الالتزام. وملي تنتكلموا على الالتزام هو الصلاه في الوقت،
تلاوة القرآن، الحفاظ على الطهارة، الحفاظ على الأذكار، وحتى المعاملة الطيبة. بزاف الناس كيغفلوا هاد النقطة هادي ديال المعاملة الطيبة. راه ماشي يكفي غير تكون كتصلي وتكون كدير هاد المسائل كاملة، ولكن التعامل ديالك تعامل قبيح ديما كيجلب لك الدعاوي ديال الناس. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك ما وقر في القلب وصدقه العمل. هذا هو الإيمان. كان قرآنا يمشي على الأرض. يعني خص القرآن ديالنا والصلاة ديالنا كتبان في الأخلاق وفي الممارسة ديالنا اليومية. ولذلك الدين ديالنا كيحث على هذه الأمور هذه ديال التواصل الإيجابي مع الناس والمعاملة الطيبة. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. هنا الله سبحانه وتعالى ديما كيأكد لنا على هذه الأمور أن خصها تكون فينا المعاملة الطيبة مع الناس ومساعدة الجيران، زيارة المريض، نمشي مع اللي توفى في الجيران ديالي ندعو له بظهر الغيب، ندير هذه الأمور كلها محمودة لأنها كتساعد أن الناس يبقاو يدعوا معك بظهر الغيب بالله يرحم الوالدين، الله يسهل امرك، الله يحفظك، الله يعني كتبقى تاخذ الدعاوي ديال الخير بهذه المعامله الطيبه. فلذلك انا كنوجه نصيحه لنفسي والاخوان والاخوات اللي هما كيتبعوا هذه الحلقات هذه، ان تكون عندنا المعامله ديالنا طيبه مع الاخر، ويكون ديما احسان الظن بالناس، المساعده ديال الناس، ونتعاملوا حتى مع العائلات ديالنا معامله طيبه. اذا نجيو بينا الوصفه اللي بغيت نعطيكم اليوم. هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم هي وصفه من الموروث القديم ديال الشيوخ خلاوها. الا بانت لك مزيانه ولقيتي بها وكذا فهي ديالنا، دير بها. وإلا هاد الشيء بان لك بانه فيه شبهه وفيه كذا وكذا ما دير بها، ما ديروش. يعني حنا ما كنلزموش شي واحد انه يدير شي حاجه اللي قلنا ليه ضروري. اذا الوصفه اش كتقول هو ان الانسان، البنت مثلا اللي كتشوف راسها ان كيوقع لها شي ديال الخطبه ما كتصدقش بزاف، كتجيب ماء الورد. هذاك ماء الورد كتقرا عليه الفاتحه، وكتقرا عليه البدايه ديال البقره الا بغات، وتقرا عليه ايه الكرسي الا بغات. ولكن اللي مهم هو ان تقرا عليه قوله تعالى ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. هذه تقراها 7 المرات واكثر، مهم 7 وما فوق. وكاينه مساله اخرى تقرا ثاني تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. حتى هي تقرا 7 المرات، ومن بعد تختم بقول هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، وقل اعوذ برب الناس، وتدعو الله عز وجل ان ييسر امرها، او لا الدري يطلب الله انه ييسر الامر. هذاك الماء ديال الورد كنبداو نرشوه على الداس ديالنا، نكونوا على وضوء، وخصوصا الوجه. الانسان بغى يخرج ولا شي حاجه يتيمن خيرا وينوي خيرا بهذا القران الكريم اللي قرا على ذاك الماء الورد، وكيرشو على الذات ديالو او الجسم ديالو، او لا يرشو غير على الوجه ديالو، وكيمشي ويطلب الله عز وجل انه تيسر له الامور. وهذه وصفه ربانيه، ما كان فيها من توفيق فمن الله. كان فيها شي حاجه اللي فيها شبهه ولا شي حاجه فما نديروهاش، ونتوجهوا لشي مسائل اخرى نعملوها ان شاء الله. أدعو الله تعالى في هذه الجمعة المباركة أن يبارك فيكم وعليكم، وأن يوفقكم لكل خير، وأن يجمع لكم كل خير. واللي ما مزوجش نطلبوا الله عز وجل الله يفتح ليه الفتح المبين من عنده، ويسهل ليه في الزواج، ويسهل ليه في شي بنت الناس، أو يسهل ليه في شي ولد الناس إن شاء الله يا رب العالمين. أدعو الله في هذه الجمعة وأمنوا بنيتي أن الله عز وجل سيستجيب لنا ولكم. وفقكم الله لما يحب ويرضى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.